خلي العطر ديالك في الخزانة لمدة شهر وغيولي اقوى. الحقيقة غادي تصدمك، كاين بزاف الناس اللي كيشريو واحد العطر وفاش ما كيعجبهمش الاداء ديالو كيقولك خليه يتعتق باش يولي افضل. ولكن واش كل عطر كيتحسن غير الا خليتيه في الخزانة؟ الجواب لا، ماشي بالضرورة. بعض العطور ممكن انها تغير ريحتها مع مرور الوقت حيث المكونات ديالها كتبدا تستقر، ولكن هذا ماشي دليل على انها كتولي افضل واحسن. زيد عليها انك ما تخلطش بين التعتيق بانك تخلي القنينه مركونة في واحد الرف. اذا قبل ما تحكم على شي عطر جديد جربوا مرة اخرى وشوفوا بعد مده، وشوف واش غيتبدل ولا لا. عندك شي عطر وحسيتي انه تحسن مع مرور الوقت؟ اكتب لنا سميتو في التعليق ونشوفوا واش يستاهل التعتيق ولا لا.